إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فأسأل الله جل جلاله وتقدست أسماؤه كما جمعني وإياكم في هذا المكان أن يجمعني وإياكم تحت ظله يوم لا ظل إلا ظله، وأن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وأن يبارك لنا في أقوالنا وفي أفعالنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع يا رب العالمين. أرحب بكم أيها الإخوة الكرام في كتاب هذا المخيم المبارك الذي اجتمع فيه الناس على آيات الله وعلى أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأيم الله إنها لخير من الدنيا وما فيها أن تتعلم القرآن والسنة. وما أتى بكم في هذا المكان إلا أن الله يريد بكم الخير، فمن يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. ولا فقه مسألة واحدة في الدين، ولا فقه مسألة واحدة في الدين علامة خير عند رب العالمين. نسأل الله جل وعلا من فضله العظيم، اللهم آمين. ويرحب أيضا بإخواني في القنوات التي تسجل هذه المحاضرة، وعلى رأسهم أرحب بأخونا صاحب قناة الشباب الإسلامية الذي جاء ليرى أحوال الشباب ويدور في البلدان ما بين السعودية، سوريا، الأردن، مصر، غيرها، ليصل إلى الشباب ويحاول في قناته هذه أن يخاطبهم بأسلوبهم بعيدا عن المحظورات الشرعية. الشيخ الفاضل ولي الصيام وفقه الله، أسأل الله جل وعلا أن يوفقه وأن يسدده، ونرحب به جميعا أبناء المنطقة، فمرحبا وأهلا به وبقناته، نسأل الله أن يوفقه ويسدده. إخواني في الله، موضوعنا مهم للغاية، يحتاج إلى فهم وإلى تركيز. قد أكون في أسلوبي ليس كالأسلوب المعتاد، لأني أريد أن أقف مع تفسير آيات من القرآن العظيم ومع مسألة تخص الشباب وتربية الشباب. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم ممن يتربى على القرآن والسنة. عنوان المحاضرة: الشباب والترف. الشباب هم أولئك الذين يحبهم الله جل وعلا. الشباب هم أولئك الذين يختارهم الله جل وعلا ليرفع بهم الأمم أو يخسف بهم الأمم. الشباب الذين نريد هم الذين يحبهم الله سبحانه وتعالى. شاب نشأ في طاعة الله، رجل، وفي رواية شاب دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. وفي الحديث أن الإنسان يسأل عن شبابه فيما أبلاه، وليست المسألة عن الشباب والمحاضرة عن الشباب، وإنما المحاضرة عن الشباب واقترانهم بالترف. أعطيكم مثال وهو سبب هذه المحاضرة. أنا كثير الأسفار بالبر جدا،
وأقطع في الشهر آلاف الكيلوات، ورأيت العجب ما بين حوادث ومواقف عجيبة ومواقف مضحكة. هذه المحاضرة سببها هذا الموضوع، وأنا بطريق جدة الغربية إلى الجنوب في الصباح، كانت الساعة 7 صباحا تقريبا، في نصف الطريق أو ربعه الأول، وجدت عائلة نساء، سيارة واقفة، شابين ما شاء الله تبارك الله، وعائلة واقفة بالشمس وكأن الجهد قد بلغ بهم مبلغا. فقلت هذا خير يسوقه الله جل وعلا لي، وكنت لوحدي فلعلي أن أساعدهم. فنزلت: ما المسألة يا إخوة؟ قالوا: ننتظر أن الطرق. قلت: هل أساعدكم بشيء؟ قالوا: والله ما ندري تعرف ولا. قلت: إيش عندكم؟ قالوا: الكبر مبنشر ما هن عارفين غير السبنة. قلت: من متى واقفين؟ قالوا: من الساعة 6، وكان الوقت 7:30. 1:30 ما هم عارفين يغيروا استبنة السيارة، فكوها بس مو عارفين يركبوا الاستبنة. فنظرت إليهم فضحكت فقلت: يا إخوة لا، أي مساعدة أي خدمة؟ قالوا: فعلا هذا الموضوع. فقلت: لعل السيارة غير السيارات. فذهبت أنظر، فحملت الكفر وركبت الصواميل بيدي. قالوا: بيض الله وجهك، خلاص 1:30 النساء في الشارع عشان السبن. كنت أحكيها لأحد طلاب العلم المعيدين في جامعة أم القرى، شاب معيد ومستقيم وطالب علم، فضحك ونزل رأسه قال: أنا ما أعرف غير سبن السيارة. قال: ليش؟ قال: ما يتعود، ما أعرف. هذا ماذا يسمى؟ هذا يسمى دلع. ايش يسمى؟ دلع. ما يعرف غير سبن السيارة. سيصلي في الأقصى، سيصلي في المسجد الأقصى. كيف تنبل يا هذا؟ كيف؟ فأخذت الطريق كله أفكر ما الذي أوقع الشباب في مثل هذه الصور الكثيرة. ستأتيكم صور. نحن ضحكنا الآن، لما رجعت إلى حساباتنا وجدت أن هناك صورا أكثر من هذه وأبشع نحن نقع فيها من غير أن أستثني. لن أقول إلا ما شاء الله. ستجد أن عندك صورة من الصور موجود، صور سببها الترف. فما هو الترف؟ وما الفرق بين الترف وبين الغنى؟ الفرق فرقان. ما الفرق بين غني ومترف؟ فرق في المعنى وفرق في الإطلاق. أما بالنسبة للغنى فإنه محمود في المعنى إذا أريد به غنى النفس. إذا أريد به إيش؟ غنى النفس. ومنه قول النبي عليه الصلاة والسلام: ومن كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه. فنوع غني تجده راض بما قسم الله سبحانه وتعالى له، راض بما قسم الله جل وعلا له، هذا غني غنى نفس. أما الترف هذه بالنسبة للصفة الخلقية في الغنى والترف. الترف صفته الخلقية المحمودة، الغنى صفته الخلقية المحمودة غنى النفس. بينما الترف بالنسبة للمعنى الخلقي فهو صفة مذمومة على الإطلاق، ولا يكون الترف صفة محمودة أبدا. ركزين معي يا إخواني. الترف لا يكون صفة محمودة أبدا، هي صفة خلقية مذمومة زائدة عن الغنى، زائدة عن المال، صفة ترف.
صفة خلقية مذمومة. هذه الصفة ماذا تصنع بصاحبها؟ تدعو الإنسان إلى أن يتجاوز حده المعتاد في إشباع حاجاته ورغباته. كل واحد فينا عنده حاجات وعنده رغبات وعنده هوى، صح ولا لا؟ الترف ماذا يصنع؟ يجعل الإنسان يتجاوز حاجاته هذه ورغباته، يتجاوز الحد حتى تصبح صفة مذمومة، يصبح إنسان مترف. هذا الفرق الأول. الفرق الثاني من الناحية المادية، الغنى والترف صفة اقتصادية في المال، خاصة بالمال. فأما الغنى فهو صفة اقتصادية بالشخص يعرف بها ما عند المرء من مال يكفيه ومال يغنيه عن الفقر. فكل من كان معافا في جسده عنده قوت يومه آمنا في سربه فهو غني، الحمد لله. غني عن ماذا؟ غني عن طلب الناس وعن السؤال. إذا نفهم من هذا أن بنسبة أكثر من 95% في مجتمعنا في الجزيرة يعتبروا أغنياء. كيف أغنياء؟ بمفهوم السني، مفهوم الحديث، معافى في بدنه، عنده قوت يومه، آمن في سربه، ناس. فهؤلاء أغنياء. الترف ما هو؟ الترف هو حالة اقتصادية تختص ماذا يا شباب؟ وأجمل ما في المحاضرة أن 99.9 شباب، يعني سنتكلم بصراحة شديد. أقول الترف حالة اقتصادية تختص ماذا؟ ردوا عليه، بالمال، ولكن فيها اقترنت بالإسراف. ما الفرق بين الإسراف والتبذير؟ فما جاوبتوني بمشي. والتبذير أنت عكست. لا الله. التبذير إنفاق المال في الحرام، حتى لو أنفقت ريال واحد درهم واحد في الحرام أنت مبذر من إخوان الشياطين. بينما الإسراف، افهموا معي لأننا سندخل في المحاضرة الآن، الإسراف تجاوز الحد في الحلال. افهموا المعنى، تجاوز الحد هناك ايش؟ في الحلال، هو حلال بس تجاوز الحد أصبح مسرفا، والله لا يحب المسرفين. المترفون يتجاوزون الحد في الحلال فيصبحون مترفين ويوصفون بأنهم من المترفين، ولذلك لا يشعرون أنهم مذنبون، لأنهم يظنون بما أنهم في الحلال فإنهم بهذا يعتبروا ليسوا مذنبين. ولكن من تجاوز حده في الحلال أصبح مسرف، والإسراف حرام، والله لا يحب المسرفين. ومن المترفين من يجمع السوءتين سويا، فيسرف في الحلال ويتجاوز الحد في الحلال، وينفق بالحرام ويفعل الحرام، لأنه تساهل في تجاوز الحد في الحلال فسهل وقوعه في الحرام، فجمع السوءتين كلتيهما فأصبح من إخوان الشياطين ومن العاصين والعياذ بالله. والقرآن يا إخوة تجده ينهى عن الإسراف، فيقول الله جل وعلا: كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. فالأكل حلال والشرب حلال، فإن تجاوزت الحد في الأكل وفي الشرب كنت من المسرفين، فكنت من الذين لا يحبهم الله. أول علامة من علامات الترف الإسراف، تجاوز الحد في ماذا؟
الحلال. ولذلك ستجد أن الصور التي تذكرها هنا حلال في حلال، أصبح هذا الحلال حراما لأنه ترف، وأصبح هذا الحلال مبغوضا ومذموما لأن الله لا يحبه. ومن الترف ما لا يصل إلى حد الحرام. تنظر إلى كلامي جيدا. من الترف من الصور التي تأكلها لن يصل إلى حد الحرام، ولكن ليس بينه وبين الحرام إلا شعرة. ليس بينه وبين الحرام إلا شعرة فوقع فيه والعياذ بالله. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح عند الحاكم وصححه ووافقه الذهبي رحمه الله، يقول عليه الصلاة والسلام: صلوا عليه: كلوا واشربوا وتصدقوا والبسوا من غير سرف ولا مخيلة. كلوا واشربوا وتصدقوا والبسوا من غير سرف ولا مخيلة. إذن وفي رواية في غير مخيلة ولا تسرفوا. إذن يقول الشيخ أبو زهرة رحمه الله في هذا الحديث، يقول: هذا الحديث يبين لنا حدود الترف. هذا كلام الشيخ أبو زهرة رحمه الله، يقول: هذا الحديث يبين لنا حدود الترف وحدود الحلال، فحيث كان الترف وكانت المخيلة كان الترف. أي شيء فيه ترف فهل الترف إيش هو؟ جوابا: إيش الترف؟ تجاوز الحد فيش. إذا الترف تجاوز الحد فيه أي مكان وجد فيه الترف فوجد إيش؟ الترف. وأي مكان وجدت فيه المخيلة وهي الخيلاء والكبر والفخر، صحيح ولا لا؟ أي مكان وجد فيه الكبر والمخيلة وجد الترف. ثم قال: وحيث كانت الحدود في طلب وتجاوزها في طلب زينة الحياة الدنيا وطعامها كان هناك ترف وكان هناك ترف. يقول الله جل وعلا في الآية التي ذكرها المقدم حفظه الله في سورة الإسراء في الآية 16: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. هذه الآية من الآيات التي قد تشكل عند بعض من يقرأها، ولكن الراجح فيها بإذن الله جل وعلا أن الله جل وعلا يسخر إذا أراد أن يهلك قرية سخر المترفين لفعل الفواحش فيها، وقيل أمرناهم بالطاعات ففعلوا الفواحش فاستحقوا العقوبة إلى غير ذلك. يا إخوة، الترف أي مجتمع من المجتمعات وجد فيه الترف وهو تجاوز الحد وأضع تحتها يا شباب أيها المستقيمون أيها الذين يتأمل بهم الخير، أقول: أي مجتمع وجد فيه الترف فهو مجتمع آيل للسقوط. ما هذه؟ ايش اللي جوه؟ ايش؟ ماء. ولو صبيناه على النار سنة كونية، صح؟ ومن سننه الكونية ليل ونهار وظلام ونور. من سنن الله الكونية التي لا تتغير ولا تتبدل أي مجتمع فيه ترف يسقط، والتبحل فيه الترف يسقط. ولذلك تكلم عن الترف لأننا نريد أن نحافظ على مجتمعنا. خذوا الدليل، انظروا إلى الأمم كلها، أي أمة تريدونها؟ الرومان والفرس. نأخذ فرس، كسرى أبرويس
هذا وصلت الترف غايته، وقد كان حاكما وعنده جنوده وعنده قوته. انظروا ما تجاوز الحد الذي وصل إليه، كان عنده 12,000 امرأة. تجاوز الحد ولا بقي شوي؟ ها؟ بس ها؟ طلع كان عنده 12,000 امرأة، 50,000 جواد. وجدت عندهم حينما فتحها المسلمون قبابا تركية مملوءة فيها تلال مثل الخيام، ظنوا مختمة بالرصاص، سلة ومختومة مغلقة بالرصاص كان عليها قفل، فظنوا أن فيها طعاما وشرابا، فلما فتحوها وجدوها مملوءة ذهبا وفضة. كان عندهم كان كثرة بالقصر حقه. انظروا من عنده أشياء قد لا تكون موجودة في هذا الزمن. كان عنده فراش سجادة 60 ذراعا في 60، أرضها ذهب، حافتها بخطوط الجواهر، ثمرها من الجواهر، ورقها مكتوب عليها ورق من الحرير وماء الذهب، فيها طرق يمشي فيها عليها صور، فيها أنهار تجري، حافة الأرض مزروعة، فيها من نباتات الربيع المصنوعة من الحرير على قضبان الذهب، في وسطها زهرة نوارة كبيرة وهي زهرة مصنوعة من خالص الذهب والفضة. كانوا يفرشون هذا الفرش في أيام الشتاء إذا ذهبت الرياحين، فإذا أرادوا أن يأكلوا أو يشربوا جلسوا على هذه الفرشة فكأنهم في رياض. لماذا هذا كله؟ تجاوز حد ولا لا؟ سقطوا ولا ما سقطوا؟ سقطوا. الرومان بلغ البلغ عندهم غايته، حتى أن الواحد من الرومان، الواحد من أمرائهم والإمبراطوريات، أهل الإمبراطوريات عندهم، هؤلاء كان الواحد ينفق على نفسه وعلى جزء من ملابسه ما يشبع. أريد التحط طبع خط تحت الكلام اللي أقول الآن ونرجع له. تفهمنا؟ كان ينفق على جزء من ملابسه، يعني على خاتم ولا على كبك ولا على غترة، نرجع له هذه. كان ينفق ما يشبع قرية أو يكسو قبيلة. اليونان، الذي يقرأ في تاريخ اليونان وهم من الذين يأخذ الغربيون منهم ثقافتهم، وجد عندهم ترف، ولكنه ترف فكري بالأكثر، فكثرت عندهم الفلسفات وورثهم الرومان وسقطوا، فتجد أنهم كانوا عندهم الفلسفة منتشرة في كل شيء، في كل شيء لابد ترف فكري، وهذا موجود في هذا الزمان ترف فكري. وناقش أحد المثقفين فيقول في مسألة أشغلتني، ولذلك صرت كل محاضراتي وأوصيكم بوصية النبي صلى الله عليه وسلم أني دائما أقول في البداية: اللهم إنا نسألك من علم، أسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. قد يكون علمك علم لا نافع، يقول عندي زمان وعندي مكان. تعرفون شيء غير الزمان والمكان؟ زمان ومكان، في شيء ثاني؟ ردوا عليه يا جماعة. يقول أنا من أكثر من سنتين أبحث على شيء ثاني غير الزمان والمكان. يقرأ في كل فترة يدور على شيء، قلت طيب وجدته، ما الفائدة؟ ما الفائدة العملية؟ ولذلك تجد أن من أنواع الترف عند بعض طلاب العلم
عند بعض طلاب العلم تجد عنده ترف أسماء إخوة يوسف. إيش هم؟ أسماء أصحاب الكهف، نوم الكلب الليل الذي كان في الكهف معه، أسماء زوجات الأنبياء. وتجد طبعا هذا ترى، بس كان خير بعض الناس اللي يشتغلوا كذا، لا بعضهم عنده ترى في شيء آخر، يسمع الشريط للشيخ أو المحاضر فتجد يترك الشريط كله مع ورقة وكلام، ما كتب ولا شيء، بس ايش كتب الأخير؟ الله أكبر، لا إله إلا الله، ما شاء الله على الفائدة التي أخرجها، ما هي؟ شفت أخطأ هنا، ترك كل الشيء 45 دقيقة و 90 دقيقة وأخرج منه خطأ واحد، وعلى الخطأ هذا صدقه وكفره وبدعه وبعد. ايش الذي جعل كذا؟ فاضي ترى، هذا سيأتينا بعد قليل. الأندلس، تعرفون الأندلس؟ الأندلس يا جماعة تعرفونها؟ أيوة صح، محل ملابس موجود في الطريق. إلا هو الأندلس، ما عندكم باب الأندلس صح؟ هذا محل أنصحكم ملابس عجيبين موجودة، ما قد دخلت إلا مرة لما تسأل. الأندلس بلد مسلمين، بلدنا، نتنا خلاص راحت الأندلس، ما في حاجة اسمها أندلس. يكلمني أحد الدعاة في الأندلس في الماسنجر، أقول له، قلت له سآتيك بإذن الله، وكنت أنسق مع الناس فأخبرت قلت كيف الأندلس؟ قال إذا مشيت في شوارعها رأيت عماير المسلمين، ورأيت في بعض الأحياء فيها يقول أنا ساكن كأني ساكن في مصر، أماكن يقول أحياء عربية كأنها عربية، يقول في حد ما زالت موجودة إلى الآن فيها. اللهم ارجعنا لها يا رب وافتحها على يدينا يا رب. أقول الأندلس هذه مع أنها مسلمة كيف سقطت؟ فنصر أشياء كثيرة في آخر أيام كان عنده ترك في العمران وطلب المال والفن المعماري، ترك يقول أشياء لا حدث لها، فإيش؟ سقطت. بنو العباس كيف سقطوا أمام الستار؟ بنو العباس كيف سقطوا أمام الستار؟ توضيح قصة راح ترجع لها حتى لا يضيق الوقت. انظر إلى زواج المأمون بالمرأة التي سميت بوران بنت الحسن. ماذا فعل المأمون في زواجه هذا؟ تجد الترف الذي لا مثيل له، وتستغرب كيف سقطوا. الدولة الأموية كيف سقطت؟ كان هناك ترف محرم انتشر فيها ما انتشر من المعازف والوال إلى آخره. الدولة العثمانية قريب كيف سقطت؟ ستجد أن من أهم العوامل عامل الترف. يقول الله جل وعلا عن أي أمة من الأمم حتى ولو كانت إسلامية يا إخوة، يقول الله فلما نسوا ما ذكروا به، لما نسوا القرآن والسنة، فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء، النعم. ولذلك إذا شفت النعم تنزل لا تفرح، خذ وقل يا رب احفظنا نعمه ومنعها من الزوال وأعنا على شكرها. قولوا آمين. أسأل الله أن يعيننا على شكر النعمة. فالنعم إذا كثرت مصيبة، ابتلاء، بلاء النعماء أصعب من بلاء الضراء يا جماعة. نحن في نعمة، نحن في خير، نحن في بركة. فإذا رأيت ذلك فتمسك أكثر بالقرآن والسنة، فإن ذلك علامة أن الله قد يكون غير راضي. لا تفكر أن أنا عليك راضي، قد يكون غير راضي. ولذلك عليك بالشكر
فإذا رأيت أن الله ينعم على قوم وهم لا يشكرون فتذكر هذه الآية فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. يقول الله جل وعلا حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت ترك وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نبصر الآيات بقوم يتذكرون. كم بقي على العشاء؟ خذوا معي تفسير الساعة صور من صور الترف المملكة للشباب. سأخص الشباب الآن. الترف في المآكل والمشارب يوجد ترف ولذلك يسأل بعض الشباب لماذا لا أقوم الليل؟ لماذا؟ الله يحفظ مشايخنا يا جماعة، الله يحفظ من تربينا على أياديهم، أسأل الله أن يوفقهم. ما أعلم شيخ جلست عنده وتربينا عنده، جلسنا عنده وسافرنا ورحنا معه إلا ورأيناه قليل الأكل، ومن رأيته قليل الأكل راقبه في الليل تجده لا يفوته قيام الليل أبدا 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 أبدا. سبحان الله العظيم. صور كثيرة أعطيكم صور في الترف عندنا. إذا جاء ضيف الصورة كيف تكون يا إخوان؟ والله نستعين نقول الحلا 3 أنواع، الإدام 4 أنواع، الفاكهة 7 أنواع، الطعام 3-5 أنواع، السفرة فيها من كل شيء. الكرم مطلوب بس لا يصل إلى هذا الحد. ما أحلى التواضع، ما أحلى أن ترى شيئا جميلا ولكن فيه عدم تكلف. يا إخوة نتكلف، موجود ولا غير موجود؟ انظر إلى أشكال السفر عندنا حينما يأتينا ضيف، وأنا أولكم هذا الله نساء نقول آمين. الزوجة هي تعرف أنك تفرح بهذا الشيء، ولو أنها علما أنك ترضى لا هي تبغى راحة ولا ما تبغى راحة، إلا كثر خيرك جزاك الله خير، قل لها خففي لا تخالفي لا تكلمي فإن هذا من الترف، هذا الأمر من الترف. يا إخوة السيرة تكفون يا رجال، تكفون يا شباب. السيرة سنة عضوا عليها بالنواجذ. الصحابة ما كان عليه الصحابة عضوا عليه امسك بيدك، امسك بسنونك، تمسك به. الرسول صلى الله عليه وسلم يمر عليه هلال والهلال لا يوقد من بيته النار، كان طعامه الأسودان عليه الصلاة والسلام. تقول عائشة رضي الله عنها لما قال لها عروة كيف كان عيشكم؟ قالت الأسودان التمر والماء، إلا في حاجة غير التمر والماء، قالت إلا أنه كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار كان لهم منائح وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانها فيسقيناه. اللبن كان على التمر والماء قليل من اللبن. من الشباب هذول كلهم يقدر يمضي يوم يأكل تمر وماء ويشرب لبن؟ من؟ هاي شباب تقدر تمضي يوم تأكل تمر وماء؟ كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعيش وتشرب لبن؟ بعضهم يقول وأذن بشرط 3 كيلو تمر 7 جوارير مويه 5 جوارير لبن. ليه؟
لأن في نوع من الترف آخر تعرف ما هو؟ ظن بعض الشباب أن لازم من 3 وجبات يوميا. أنا ما أتكلم عن الذي يبذل جهد ويتعب، لا، فهو لا عنده جهد ولا شيء، بس لازم. ولذلك جاءنا القيلول، صح؟ جاءتنا البطنة، ولذلك ضيعنا أوقاتنا فلا نقرأ ولا نكتب ولا نحفظ. تجد ما يحفظ 10 أحاديث مشغول الحين ما يبقيش عندك. عندي نادي رياضي بروح أتمرن عشان الكرش. خصص تعمل من الترف وتجاوز الحد، ولا تحتاج إلى نادي. لا أحرم النادي، ما أدعي ذلك، بس من الذي تعلم يذهب؟ ترفنا يا إخوة، والله إني أتكلم قد أكون أتكلم عن نفسي أكثر أول واحد، نسأل الله العافية والسلام. يوجد ترف. عمر رأى ابنه عبد الله، فرأى عبد الله نريد أن نخرج من هذا الحديث بقاعدة نخرجها نأخذ حياتنا في حياتنا إلى الأبد. فرأى في يد عبد الله لحم، فقال ما هذا؟ خليفة المؤمنين يسأل عن اللحم، قال ما هذا؟ فقال اشتهيته. فقال أو كلما اشتهت نفسك شيئا أكلته؟ كل شيء تشتهيه تأكله؟ ثم قال كفى بالمرء سرفا أن يأكل كل ما اشتهاه. نفسي بروح همبرجر أروح أخذ همبرجر، نفسي بكرة حليب أروح حليب، نفسي بعد. يا أخي كل ما تشتهي تأكله. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي؟ ألست متبع؟ ألست ترد عليها بالنوازل؟ حتى عمر يقول كفى بالسرف كفى بالسرف، إن كنت تشتهي تروح إلا نفس شوي لتكن جاد، لتأخذ الكتاب القوة، لأن هذا الدين عظيم وهذا الدين عزيز، ولا يحمل هذا الدين إلا عظيم وإلا عزيز يا أخوة. إيش قصدك يعني ما عاد تبغى أشرب منك شيء؟ ها؟ إيش قصدك يعني ما عاد خلاص يعني ما عاد أخذ؟ لا، أقول يا إخوة التقليل ما هو دائما. تجد شباب مستقيمين يقعون في الترف وهم لا يشعرون. المؤمن هذه صفته يا إخوة، هذه صفة المؤمن. المؤمن هذه صفته، يأكل ما وجد طيبا أو قطارا، لا يتكلف الطيب ويتخذه عادة، لا يتكلف الطيب ولا يتخذ الطيب عادة. النبي صلى الله عليه وسلم كان يشبع إذا وجد يشبع، وإذا وصبر إلى عدم. كان يأكل الحلوى عليه الصلاة والسلام إذا قدر عليها، ما هو يروح يتسلف عشانها، ما هو يروح يتكلف الأمر عشانها. كان يأكل الحلوى إذا قدر عليها، وكان يأكل اللحم إذا تيسر له، ولكن لا يتعهد ذلك أصلا من الأصول عنده عليه الصلاة والسلام. لا يجعل ذلك دائما دائما عليه الصلاة والسلام. يا إخوة أنا لا أشدد عليك، ولكن أنا أقول لك أمشى ومتمسك بالسنة فعلا، تربى على سنة محمد صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا كما كان يفعل. ولذلك تجد أن كثير من الشباب لا يستطيع كم في 100 يصوم يوم ويفطر يوم. من اللي يقدر؟ قليل جدا. ليه؟ تعودنا على الأكل كل يوم. جدولنا لازم نمر على مقولة مكة الصباح، ها؟ صح؟ لازم الساعة 10 نمر البقالة نأخذ من شيء، قبل صلاة الظهر نتقهوى، نصلي الظهر، نرجع في الطريق في البيت وكان نوقف نأخذ لنا أي شيء كذا يعني بسكوت، نرجع البيت نتغدى، ننقل، نصحى العصر،
ممكن إذا قرأنا ولا شيء ثم بعد كم وجبة نأكل وكم نفعل وكم، هذا ترف، هذا ترف. طيب يكفينا هذا. نأخذ مثال آخر الترف عند الشباب، التوسع في النوم. يا سلام، أما النوم هذا لا حدث ولا حرج. في النوم ترف، النوم مباح، ولكن فيه ما يكون ترفا وفيه من يكون ترفا قد يصل مكروها، ومنه ما قد يكون سرفا يؤدي إلى الحرام، يؤدي إلى الحرام. ولذلك أن بعض الشباب يعتقد اعتقاد عند هذا اعتقاد أنه لا بد أن ينام 8 ساعات يوميا. مستحيل أقل من 8 ساعات يا أخوة. فين 8 ساعات تنام؟ المتمسك فعلا بالسنة فين 8 ساعات؟ أين هي؟ دوري إياها في اليوم، ستجد هناك أشياء كثيرة، واجبات، سنن، نوافل، حاجات، حتى أمور الدنيا تأخذ وقتك. لا يغالب النعاس، عدم مغالبة النعاس، الاستجابة لدواعي النوم. أول ما يقول تلاقي حط جنبه، صح ولا لا؟ هذا ترف، هذا سبب هذا الذي سببه الترف الموجود. النووي تعرفون النووي؟ تعرفون النووي ولا لا؟ اللي بيقول نعم يقول ما اسمه ومن هو وإيش مؤلفاته وإيش كان منهجه. هذه تعرفون النووي؟ بين الله وجهك، خلاص هذا أنت شجاع. أقول النووي الذي شرح صحيح مسلم، نسأل الله جل وعلا من فضله، كل آمين، نسأل الله من فضله. قلت له خيار، الخيار بالله بيني وبينكم كذا، حتى نطلب من المخرج أن القصة هذه بيني وبينكم، بالله عليكم الخيار أحد تأتي فيها، والله لو لكم خيار ما دي أشياء مؤثرة. ثانيا قلت له خيار، فقال ما هذا؟ قال له خيار. قال لا إله والله إني أشتهي، إلا من يشتهي منكم خيارا الحين. كان يشتهي من خيارا. قال والله إني أشتهيها غير أني أخاف إن أكلتها أن يرطب جسمي فينام. وكبستها ما إيش تطلع فينا؟ إيش تطلع فيه؟ الخيارة ترطب جسمه فينا، كبستها ما إيش تطلع فينا؟ ما يترطب جسمه إلا ترطب عقولنا تجينا مفطين، صح ولا أنا غلطان؟ ولذلك قلت لكم هذه المحاضرة لا أتكلم بأسلوب المعتاد، لا، أنا أريد أن أصل إلى هدف، إن نترك الترف والدلع هذا يا إخوان. فإنه يقول إذا هناك كانوا يبتعدون عن أسباب النوم. اقرأوا يا شباب، والله إني أقرأ بس عندي مشكلة، كل ما قرأت نمت. طبعا السرير ما شاء الله من أحلى ما يكون، طلع ظنك على السرير، تفتح الكتاب وإذبك نمت وتعدي السنة وما قرأت من الكتاب إلا عدد صفحاته 25 صفحة، ما قرأت 3 صفحات 10 صفحات منه. إيش هذا؟ ما هذا؟ أحد أقراني من القضاة يقول لي أنا أقرأ في اليوم 10 صفحات كل يوم. أنا أعرفه قوي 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 قوي. قلت له 10 صفحات من كل كتاب، لأنه طلع توي ما يبغى. قال لي أنا أقرأ من كل كتاب 10 صفحات يوميا. قلت وتقرأ في اليوم 50 كتاب. قال لا يا رجل أنت مبالغ. قلت له قال 20 كتاب. 20 في 10 يعني يوميا يقرأ 200 صفحة ويسمع 73 بيت من الألفية ويراجع 3 أجزاء من القرآن. ونامه شيخه فقال لازم تخمس، فأصبح يراجع 5 صفحات أجزاء من القرآن. لكن ببعيد تأتيكم بدليل. أنتم في جدة في دراستي هذه السنة في جدة في مكة عندي درس في جامع اسمه جامع أم الخير الشيخ علي الريان وفقه الله. اذهبوا إلى الحلقات ستجدون شباب المتوسطة يختم يوميا 5 أجزاء يوميا. ليه؟ هؤلاء ينامون
ينومون ولكن لا يسرفون. أعطيكم شيء آخر، التأخر في مواعيد النوم. لا يصلي الفجر إلا ما شاء الله، والعياذ بالله، أعوذ بالله. بعض الناس لا يصلي الفجر، ما السبب؟ يعني ينام الساعة 3 ويبغى يقوم الساعة 4. كيف؟ هذا ترف. أعطيكم مثال آخر، سنة قليل أن يفعل مع أنها معروفة عندكم كلكم. أتحدث إلا الصيام، النحل ما يعرف فينا، الجلوس بعد الفجر في مصلاك إلى أن تطلع الشمس فتأخذ حجة تامة. أين هي؟ فين؟ أحلى نومة تأتي بعد صلاة الفجر، صح؟ ليه؟ ما في جدية، ما في إلا عندما شاء الله جل وعلا، ما يوجد هناك ترى في إشكال. أعطيكم صورة أخرى، كم بقي على الصلاة؟ 5 أو 10. هذا 10. طيب أقول صورة أخرى، حب التكثر من المال زين وحلو، وصف النبي صلى الله عليه وسلم بالحلاوة، الدنيا حلو خضر، إن هذا من المال حلو كما قال عليه الصلاة والسلام. ولا واحد فينا ما يحب المال، ولكن أن يصل المال في حبه إلى القلب وأن يكون هدفك الأول هو المال فتطغى. كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى. متى يأتي الطغيان وتجاوز الحد؟ الطغيان هو تجاوز الحد، والثروة تجاوز الحد، والثروة تجاوز الحد. متى يأتي؟ إذا اغتنى الإنسان طغى. متى؟ إذا كان الدين هذا هدف عنده. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. بعض الناس ما يقتنع بما آتاه لو أتى إيش؟ احور المال للهدف، المال يكون وسيلة ولا يكون غاية. أحبب المال ولكن أحببه ليوصلك إلى الله جل وعلا، لتتصدق، لتبني المساجد، لتعمل، لتعود نفسك، لتترك أولادك. أغنياء لا يحتاجون أحدا، ولكن لا تجعل المال في قلبك، اجعل المال في يدك. ها هو سليمان وداود عليهما السلام قد ملك الدنيا كلها، ولكنهما كانا أجهد الناس عليهما السلام. ليه؟ لأن المال كان في أيديهم ولم يكن المال في قلوبهم. بعض الشباب المستقيم ترك الثانوية وترك الجامعة وتوجه إلى التجارة ووفقه الله، وبعد ذلك رأيناه بعد سنين لا فرق بينه وبين الفاسق. قد يكون منظر ما شاء الله، بس اسمع كلامه واسمع كل ما يقول، كل كلام في الدنيا، كل شيء في الدنيا. أين الآخرة؟ هنيئا للذي إذا نطق عن الله، وإذا تفكر في الله، وإذا أراد شيئا أراده لله، كل حياته لله في الله. كتب على نفسه وقف لله، أنا وقف لله. وقف لله إيش يعني؟ لا أصلح أن أكون لشيء غير الله. اللهم اجعلنا كذلك يا رب العالمين. من الأشياء المضحكة الموجودة عند الشباب المستقيمين والطيبين والصالحين الترف في المراكب في مصر. كيف؟ تجده أول ما يتوظف أول حاجة يفكر فيها يطلع سيارة آخر موديل بالتقسيم وعليه دين الزواج ولا عليه دين أخرى. هذه السيارة لو تعطلت ما استطاع أن يصلحها حتى، صح؟ ما استطاع يصلحها، ما معه فلوس. ليه؟ عشان يكون منظر قدام الناس، لازم يكون شياكة، لازم يكون 2009 و2008 ولازم كذا. أنا ما أحرم ذلك لمن قدر، لمن يستطيع، لمن رزقه الله جل وعلا. المشكلة في الذي لا يستطيع ولكن عنده خلاص. لا بد من هذا الأمر. ليه؟ من الذي جعله كذلك يا إخوة؟ ترى لما ذهب، يا الله هذه الترى أستحي أقوله، والله إني أستحي أن أقوله. لما ذهب عمر بن الخطاب رضي الله عنه
يأخذ مفاتيح بيت المقدس، اللهم يسر لنا الصلاة فيه قبل المفترض. فاتحين يا رب العالمين. لما ذهب عمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه يأخذ مفاتيح بيت المقدس، استقبله أبو عبيدة رضي الله عنه، استقبله أبو عبيدة وأصحابه فقدموا له بردونا يعني برد، كان عمر على حمار، فقالوا لعمر اركب هذا البردو يا أمير المؤمنين فإنه أجمل وأهون عليك في ركوبك. فنزل عمر من حماره وركب البردو، فلما هملج به البردو أخذ يرقص به هملج به حركه، نزل عمر ثم قال خذوا عني هذا الشيطان إني أخاف أن يغير قلبي وأرجع لي حماري. وركب حمار عمر. والله لا أدري على ماذا أبكي على مفاتيح بيت المقدس التي نتمناها، أما أبكي على حال عمر وكيف فتحوا لما كانوا كذلك ونحن أحوال عندنا خير ولا نرضى به، ونريد آخر شيء من الترف الذي نحن فيه ولا نرضى، ليتنا نرضى. يا إخوة والله أني دخلت قصور أمراء ودخلت بيوت بعض الشباب المستقيمين، والله أني رأيت عند بعض الشباب المستقيمين من الترف ما ليس عند الأمراء. والله إن عندهم في مجالسهم ومن أشيائهم ما ليس عند الأمراء، شيء عجيب. نكمل بعد الأذان بإذن الله جل وعلا. عندنا ولكننا ما انتبهنا لها إلا متأخرا الترف في المساكن، فتجد أن الإنسان يبالغ. نعم أن الملك الواسع من نعمة الله جل وعلا، وثلاث من السعادة، وفي رواية 4 من السعادة وذكر منها الملك الواسع، ولكن التوسط مطلوب يا إخوة. عدم المبالغة. لا تبالغ أنت في الدنيا زائر، لا تبالغ. وكم ندمنا على أشياء بالغنا فيها والله. فأقول لا تبالغ، وليس المعنى أنك أخذت شيء، وليس المعنى أن لا تجعل الشيء الجميل والفن الجميل، ولكن لا تنفق كل ما تملك أو أغلب ما تملك من أجل المناظر من أجل، لا، كن متوسط. ما أجمل الشيء الذي إذا نظرت إليه سرت في بيتك، ولكن من لابد أن تجعل في بيتك ما إذا نظرت إليه ذهلت به، وما إذا دخل الناس فيه وذهلوا منه. لا، توسط زين، توسط. في الحديث عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله عليه الصلاة والسلام كم يخالف سننا ونحن لا نعلم من قلة علمنا، والله نسأل الله العافية إلا من شاء الله منا. يقول عليه الصلاة والسلام فراش للرجل وفراش لأهله وفراش للضيف ورابع للشيطان. هذا كلام النبي عليه الصلاة والسلام. معنى هذا الحديث أن لا تبالغ، خذ ما تحتاج فقط. سعد بن أبي وقاص كتب إلى عمر بن الخطاب يستأذنه في بناء منزل،
قال أستأذنك كم مالي ساعة عمر؟ قال أستأذنك ما فيه منزل. فقال أذن يا عمر بس خذ الوصية في المنزل كيف صفاته، كم طوله وكم عرضه وكم ارتفاعه وإيش نوع الأسرة اللي فيه والمسابح الموجودة والكذا. هذه وصية عمر. قال عمر ابني لا يسترك من الشمس ويكلك من الغيث فإن الدنيا دار بلغة. ترى الدنيا دار بلغة، ابني اللي يبعد منك الشمس يبعد منك المطر. ترى الدنيا دار بلغة. نحن نقول في هذا الزمن ابني الشيء المتوسط، اسمع في بيتك الشيء المتوسط، الشيء الجميل الراقي في نفس الوقت غير المتكلف فيه. أقول يا إخوة من أنواع الترف الأخيرة التوسع في الزواج. تجد أن الشاب عنده ترف حتى في بصرات المرأة، وليد شعرها لونه برتقالي وعيونها لونها زرقاء وخدها لونها أحمر وخشمها مثل السيف وشفتها لونها كذا وطولها كذا وعرضها كذا ومواصفات وفل كامل وفتحة سقف وكذا. إيش هذا؟ صالحة. اسأل المتزوجين خذ الصالح، خذ الجميلة بس خذ الصالحة. وأجمل ما في المرأة حاجتين، ليس بالمحاضرة عن الزواج، بس أجمل ما في المرأة شيئين: حياؤها ووفاؤها. ابحث عن الحية وعن الوفية، عن الصالحة المصلية التي تحفظك في غيبتك، التي تقوم بحقك. من التوسع في الزواج ماذا نصنع؟ أنا أتكلم عن الشباب الآن الطيبين المتمسكين بالسنة. تعال شاب متمسك بالسنة قل جزاك الله خير زواجك نجعل عندك في البيت ببيعتين والحمد لله والثاني يعز عليك خذ زوجك وتوكل على الله. تعرف تقول أستعين، لازم قصر ولازم أعلم الناس كلهم لازم والمشكلة المانع هذا كله. يعني أحد الشباب كأني لمحته زواج قريب، أسأل أن يسر لزوجين زواجه قولوا آمين، وأن يسر لمن أراد الزواج زواجه قولوا آمين. قال أبشرك لقيت وخطبت وأبشرك الزواج يكلفني حوالي 50,000 كلش. قلت الحمد لله الله يسر لك. قال ولكن تكفى أول مساعدة. قلت فيش؟ قال فرض تكاليف حوالي 100. قلت ما تقول 50 قبل شوي؟ قال ذبائح وقصر وكذا. قلت طيب ليش هذا كله؟ لماذا هذا كله؟ لماذا تعرفون ليش؟ ترى والله ترى ما أحلى التوسط والاعتدال. طبعا لما أتكلم في المتزوجين الذين يتركون بمسألة التعدد الزوجات، مع أني أدعو للتعدد وأشجع عليه ولكن بضوابطه وشروطه، والبعض يعدد من غير ضوابط ولا شروط فاتقي الله جل وعلا. طيب ما علاج هذا كله؟ ما علاج الترف يا إخوة حتى لا نقع فيه؟ أولا ليعيش كل امرئ حسب حاله. لا تلبس لباس اسمه الباسك، لا تلبس لبس اسمه لبسك، ثوب اسمه ثوبك. تواضع، البس لبسك. قال الله جل وعلا لينفق ذو سعة ايش؟ سعة. يا اخوة القرآن نتمسك بالقرآن يا اخواني. الله علمنا كيف نعيش. لينفق ذو سعة من سعته على قدر الحاجة لا تبالغ، لا تقم عليك، لا تنظر إلى ما متع الله به أزواجا منهم حياة الدنيا. لا تمدن عينيك إلى ما لم يرزقك سبحانه وتعالى. تواضع وعيش حياتك كما رزقك الله، لا تتعب. ثانيا كن متوسطا في الإنفاق، لا تكن بخيلا فتكسر، ولا تكن لينا فتطوى. كن وسطا، ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. الذين إذا أنفقوا سمعناها في صلاة المغرب لم يسرفوا ولم يقصروا. الأمر الثالث عدم الغلو في طلب الرزق. رزقك مكتوب بس اسعى، ولا تغالي
لا تبالغ في بذل الأسباب، أبذل الأسباب كما تقدر عليها فقط. الأمر الرابع تعود النفس يا إخوة على بعض المشاق، عودها على بعض المشاق، عودها على الصيام، عودها على الحر، عودها على التعب قليلا، تتعب، خلي النفس تتعب شوي، نفسك هذه التي تريد أن تذهب في نار جهنم تتعبها شوي وساعدها بطاعة الله. وأجمل ما قرأت عن السلف، أجمل كلمة قرأتها في حياتي عن السلف ما قاله ابن القيم في طريق الهجرتين عن أحدهم أنه قال: ما زلت أقود نفسي إلى الله وهي تبكي حتى انقادت وهي تضحك. ساعتها كانت تبكي وأنا أذهبها إلى الله، تبكي ما تريد حتى أصبحت تنقاد وهي تضحك تريد. آخر أمر أقول: انظروا إلى الدنيا وتقلباتها وإلى حال المترفين، تدبروا القرآن فلن تجد المترفين في القرآن إلا مذمومين. أسأل الله أن يوفقني وإياكم، والله تعالى أعلم. شكر الله للشيخ وجزل له المثوبة والأجر، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما قال وبما سمعنا. وإننا بحاجة ماسة إلى مثل هذه الكلمات في زمن أصبح يرى كثيرا من الناس أن من السعادة أن يكون مترفا، وما علم أن غاية السعادة ومناها أن يرتكز الإيمان في قلبه امتثالا لأمر ربه واقتداء بسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وما قدم الشيخ جزاه الله خيرا من كلمات فهي مباركات بإذن الله عز وجل لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. هنا بعض الأسئلة واقتصرت على ما يخص الموضوع، ونعتذر من الأخوان الذين سألوا في خارج الموضوع. يقول فضيلة الشيخ: توجه أكثر الأسئلة بحبك في الله، ونسأل الله جل جلاله أن يجعلنا وإياكم من المتحابين فيه. نلاحظ كثيرا من الشباب يتابع الموضوعات الجديدة من تعليقات وملبوسات وجوالات واكسسوارات، ما هو تعليقك على هذا ونصيحتك لهم وفقك الله؟ تعليقي على هذا: أنا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأسأل الله أن يجمعنا جميعا على منابر التوحيد على منابر من نور، وأشهد الله على حبكم في الله وأحبكم الله الذي أحببتموني فيه. تعليق على هذا أمر واحد: يوجد كتاب اسمه لبس الداعية، ضوابطه وشروطه، وملخص الكتاب، وهو الكتاب عبارة عن 60 أو 70 صفحة، ملخصه في جملة واحدة. هذا الشباب المستقيم إذا خيرت بين من أول شرط من شروط اللباس أن يكون حلالا، نحن نتكلم في الحلال، إذا خيرت في الحلال بين الأجمل والأقيم فاختر الأقيم، بشرط أن يكون حتى جميل، ما هو أقيم بس من شيء، لا، إذا خيرت بين الأجمل والأقيم، أنت رجل، المرأة تختار الأحلى والأجمل، الرجل أيا كان أي رجل كان يختار الأقيم. فإذا خيرت بين هذا وهذا فاختر الأقيم. هذا ملخص ما استفدته من الكتاب أنا، وبعض الأمور الأخرى الجميلة أنصحكم بقراءة هذا الكتاب الجميل جدا، نسأل الله جل وعلا أن يحفظنا وإياكم. وقابلت واحد مستقيم عنده ثوب، قال: ايش رأيك في الثوب؟ ما شاء الله. ما هذا؟ قال: والله بصرت 1200 ريال. مستقيم تمسك بالسنة. الله العافية. تفضل. يقول: فكيف عفى الله عنك أن الإسراف مجاوزة الحد في الحلال، فماذا يقصد في قوله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم؟ هذا تجاوز الحد. أنا قلت في الإسراف الأصل فيه أن تجاوز الحد في الحلال، هذا ما هو كلامي طبعا، هذا كلام القرطبي في تعليقه على قول الله جل وعلا: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. ففرق بين
التبذير وبين الإسراف، وذكر هذا الضابط، ولكن من الإسراف ما يكون حراما. الأصل أن الإسراف تجاوز الحد في الحلال. إنك تذبح 30 ذبيحة أو تذبح ذبيحتين لشخص واحد، جاءك تذبح خروفين، الذبح هذا حلال ولا حرام؟ ولكن هذا إسراف ولا ما هو إسراف؟ تجاوزت الحد في إيش؟ في الحلال، فأصبح تجاوز الحد في الحلال حراما. فالإسراف الأصل فيه هذا، الأصل فيه هذا، ولكن من الإسراف ما يكون إسرافا في الحرام، مثل من يشرب كاس خمر والآخر يشرب قارورتين، تجاوز الحد ولا ما تجاوز؟ اللي شرب قارورتين هذا يقال عنه مسرف ولا لا؟ حسب على نفسه. فالمراد في الآية تجاوز الحد في الحرام، ولكن الأصل تجاوز الحد في الحلال. وعند التفريق بين التبذير وبين الإسراف يذكر هذا. وأما إذا لم نفرق فإن التبذير إسراف والإسراف تبذير، إذا لم يكن فهما إذا اجتمع افترقا، وإذا افترقا اجتمع. هذا في الصرف في المال نتكلم، حديثي الآن في الإسراف في المال. وأما في المعاصي فكل تجاوز المعاصي هذا إسراف، والله أعلم. يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ما هو ردك على قوله صلى الله عليه وسلم إن الله يحب أن ترى نعمته، أن يرى رسول كتابه نعمته على نعمته على نعم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أول حاجة في شيء تريد أن نبدأ عليه، لا يقال بين طلبة العلم ما هو ردك، هذا من سوء الخطاب بين طلاب العلم وما يسبب الفرقة أو كذا، ماذا ترد على فلان أو تقول كذا، لا، طلاب العلم يقال ما هو الجواب، هذا من الأدب من الإخوان، يقال ما هو الجواب. وأما عند مناظرة أهل البدع أو مناظرة الفرق الأخرى غير الإسلامية تقول ردنا عليكم كذا، في الدفاع، في مقام الدفاع عن الإسلام نرد. وأما في مقام الخلاف فيما بيننا فنقول جوابي عليك يا أخي كذا، أو جوابي على هذا كذا. هذه مسألة. المسألة الثانية نقول إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده في الحلال، في التوسط، في الشيء المتوسط. نحن أمة وسط، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. وأما تجاوز الحد هذا إسراف، الله لا يحب أن يراك متجاوزا الحد، الله لا يحب ذلك أبدا، الله لا يحب ذلك. فهذا الحديث المراد به الاعتدال والتوسط، بينته أحاديث أخرى. طيب هذا لو أتينا لذلك اجمع بين هذا، إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده، وإن الله يحب الجمال، فلا بأس أن يكون جميلا في ملبسه وفي نعله. واجمع بين قوله صلى الله عليه وسلم إن البذاءة من الإيمان، إن البذاءة في الملبس من الإيمان. حينما تجمع بين هذا وهذا فإن الجمع الاعتدال في الملبس، ولبس لباس المؤمنين ولباس الصالحين، ومثل الناس ما تشد على الناس. وإلا قد يكون أريد أن أرى قل الله جل وعلا نعمته علي فألبس لباس شهرة أتميز به بين الناس كلهم، وهذا لا يصح، وهذا محرم، والله أعلم. يقول هل الترف طريق إلى الكبر؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن الترف يؤدي إلى الكبر، الترف يؤدي إلى الكبر، لأن المترف يتجاوز الحد ثم يرى نفسه غير الناس. لماذا هو تجاوز الحد؟ ليميز نفسه بين الناس. لماذا راح وهو غير قادر؟ دعونا أنه قادر. مثلا واحد دخل مليون، اشترى سيارة ب200,000، تعتبر شيء بالنسبة له عادي، فهمنا ولا لا؟ ولكن واحد دخل 5,000 وسيارة ب196,000. ليه 196,000؟ لأني رأيت هذا بعيد. طيب ما هذا؟ من كيف تسدد هذا؟ فهمني قصدي؟ فترى طريق من أول طرق الكبر والعياذ بالله، الله أعلم. السؤال نختم به يقول هل تعتبر تربية الدواجن والطيور من الترف؟ لا سيما من كانت من الملتزمين وإن كانت من أبواب الرزق. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إذا كانت من أبواب الرزق فلا حرج فيها بإذن الله جل وعلا،
ولكن إذا لم تكن من موردك وكانت من باب الله أو من باب الهواية فصحيح والله، لأن بعض العلماء حرم تربية الحمام، بعض العلماء حرمه وهو قول مرجوح على الحقيقة لا دليل عليه. صحيح قد يكون الدليل يدل على الكراهة في أحوال معينة، ولكن تربية الدواب والحمام وهذه الأشياء إذا كان من باب الهواية ولا تأخذ من وقتك ولا تضيع عليك الواجبات والمستحبات والأمور المهمات فلا حرج، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في كل كبد رطبة أجر، فأنت تحتسب الأجر في إطعامها وفي إسقائها، فتتمتع بالنظر إليها وتتفكر فيها، لا حرج في ذلك بإذن الله جل وعلا. وأما أن تكون هي أصل عندك تصبح عليها وتنام عليها وتضيع وقتك فيها وتقرأ الكتب عنها وتبحث عنها فهذا من باب الترف، هذا من باب الترف وهو تجاوز الحد الذي أخشى عليك أن تضيع به الواجبات. والله تعالى أعلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.